ايوه هذا كمان. خيطنا هلا ماشي بلوزة وتنوره، شو رايك؟ تكرمي مدام، تكرمي. هيك بصير شكلي مثل الملكة تماما. سيد مجنلال. ايوه. لا تنسى في عنا عروس تانية بالبيت، لهيك ورجيها أحلى ساري عندك. تكرم عينك مدام. وأكيد كمان السيد نواب هو يلي بده يختاره. يلا عدي. شوفي هي. هاتن. اعطيني اياهم لقلك انا بورجيها عليهم هلا. ايه ورح طبعا. ورجيكم عرض الازياء. عمهلكم رح بلش. شوفوا كيف طالعه. بتجنني. شوفي شوفي هاد. لا شو؟ ورجيني هدول. لشوف هاد. جنات، عجبك شي فستان؟ سيد مجنلال، ورجينا شو في عندك لسه، بجوز ما عجبوها هدول.